يقال إن الحياة ليست الانتظار حتى تمر العاصفة، إنما هي تعلم الرقص تحت المطر. وأنا هنا لعل المطر ينسيني أني أرقص على أنغام الكابرانات وأعداء الوطن. وليتي عميق مع راسك الريسوني، ياك ما كتحد. يقال أيضا إن حب الأوطان من الإيمان. أظنني كافرا لأنني أحب نفسي وجيبي ومن يدفع أكثر. اصافي حبسنا التبهليل ديالك، ساليتي من التشهير وكذوب، دزتي للدين وليتي باغي تخلق الفتنة بين العرب والامازيغ. كما يقول الشاعر. تسد فمك شمن يقول الشاعر، وكنقول لك شحال من مرة ما تبقاش بوستي وانت سكران، خليتها تسحى ورا الناس في التعليقات ولاو كيقول لك اش كتخربق الشريف. هادوك غير ما فهمونيش، انا عميق بزاف، وباش تفهمني خاصك تجي تضرب معايا شي كويسات وغتوصل معايا واحد الحالة ذهنية رائعة. اودي الحالة اللي وصلتي ليها راه ولات كتثير الشفقة، حاله ديال الادمان على الكذوب والتحريض، واخا الحالة عندك ميؤوس منها عندي معاك بالشفاء، وسير الله يشافي والمريض.